خد نفس عميق وخرجو بشوية. قبل ما نبداو بغيتك غير توقف لحظة مع راسك. ماشي خصك تصلح كل شي دابا، وماشي خصك تفهم كل شي دابا، غير سمح راسك تكون معايا هنا والآن، حيت هاد اللحظة ماشي بحال أي لحظة أخرى. يمكن أول مرة وفي مدة طويلة غادي توقف فيها الضجيج اللي في الداخل ديالك. أي حاجة كتدور في بالك تقدر تسنى شوية. دابا غير صوتي هو اللي غادي يبقى مهم. صوتي اليوم أهم صوت، وكل نفس غادي تاخدو غادي يقربك أكثر النسخة الحقيقية ديالك. نطلب منك تكون في مكان هادئ، مكان ما يشوش عليك فيه حتى شي حد. نطلب منك تغمض عينيك وخد نفس عميق، دخل الهواء بهدوء وخرجو بشوية. مرة أخرى شهيق عميق، زفير أطول، ومع كل نفس خلي جسمك يرتاح كتر وكتر. خلي كتافك يهبطوا، جبهتك ترتاح، وكأنك كتزول كل ثقل ما محتاجوش دابا. كاين حتى حاجة غادي ديرها دابا، غير تخلي صوتي يقودك بهدوء. تخيل معايا دابا أنك في مكان كيعجبك، يمكن يكون بحر، غابة، أو غير الغرفة ديالك فيها نور دافئ. كل تفصيلة في هذا المكان كتخليك تحس بالأمان. مع كل نفس كتدخل كتر في هذا الإحساس. دابا تخيل أن كل فكرة مزعجة ولا ضغط داخلي ولا خوف قديم كيبان بحال حجر صغير في صدرك، ومع كل زفير هاد الحجر كيبدا يخفاف. ماشي ضروري تفهم كل شي دابا، غير خليه يخرج من الجسم ديالك بشوية بشوية مع كل زفير. دابا قول في الخاطر ديالك بهدوء بصوتك الداخلي: أنا كنسمح راسي يرتاح، أنا ما محتاج نحمل كل شي بوحدي، أنا كنختار السلام. وخلي هاد الكلمات تهبط في الداخل ديالك بحال موجة دافئة. دابا تخيل على أن واحد الضوء دافئ كينزل من فوق راسك، كيهبط على جبهتك، على عينيك، على كتافك. كل ما هاد الضوء كيمشي في الجسم ديالك كيدوب التوتر، كيدوب هذاك الثقل الداخلي اللي عندك، وكيخلي مكانه راحة. انت دابا ماشي نفس الشخص اللي كان مشدود قبل دقائق، انت دابا اخف، اهدأ، اقرب راسك الحقيقي. ودابا غادي نمشيو لعمق اكثر. تخيل انك داخل واحد الدرج، هاد الدروج هادو مريحين، كل درجة كتهبط فيها كتدخل الراحة أعمق. 10 كيبدا الجسم ديالك كيرتاح. 9 الفكرة ديالك أو الفكر ديالك بدا كيهدأ. 8 التنفس كيولي أبطأ. 7 كتنسى شوية بشوية كل الضغط. 6 كتدخل في سلام داخلي. 5، نصف الطريق للهدوء العميق. 4، ثقة وراحة تامة. 3، أمان داخلي. 2، صمت جميل. 1، وصول للعمق. دابا انت في حالة هدوء عميق، وهنا غادي نزرعو فكرة جديدة في الداخل ديالك. انت ماشي مطالب تكون قوي طول الوقت، انت مسموح ليك تحس، ترتاح، تطلب الدعم. كل مرة كتختار الصمت اللي فيه وعي ماشي هروب، كتختار السلام. وكل مرة كتختار ترجع لراسك كتشافى بشوية بشوية. من اليوم ولا من هاد اللحظة جسمك بدا كيتعلم يرتاح بسرعة أكثر، وداخل كل موقف غادي يبدا عندك وعي جديد. أنا نقدر نهدأ، أنا عندي القدرة نوقف الثقل اللي في الداخل ديالي، أنا نقدر نرجع لسلامي الداخلي. دابا خليك غير هنا شوية، تنفس وحس براحة ديالك كتزيد، وبشوية غادي ترجع للوعي الطبيعي ديالك. 1، كترجع الإحساس للجسم ديالك. 2، كترجع للطاقة ديالك. 3، تنفس بعمق. 4، حركة خفيفة اليدين والرجلين ديالك. 5، عينيك كيتحلو وانت مرتاح وأخف من قبل. خد هاد الإحساس هذا وخليه يومك يكمل من هاد الهدوء. وفي الأخير إلا وصلتي لهنا راه ماشي صدفة، يمكن هاد الكلام لمس شي حاجة في الداخل ديالك، يمكن فيق فيك إحساس كنتي ناسيه من زمان. المهم دابا ماشي غير تفهم، المهم هو تبدا تسمح لراسك يتغير بشوية بشوية، حيت ما كاين حتى تحول كيوقع في نهار واحد، ولكن كاين لحظة وعي كتبدل المسار كاملة. اذا هاد الجلسة خفت عليك ولو شوية، خليها توصل لشي حد اخر ممكن محتاجها اكثر منك. اكتب لي في التعاليق اشنو اكثر احساس جاك وانت كتسمع، وما تنساش تشارك في القناة حيت الجاي اقوى، وغادي نكملوا رحله التحرر من الداخل خطوة بخطوة. وخلي الفيديو يوصل اللي ممكن يكون محتاج يسمع هذا الكلام اليوم. شكرا. انا كوتش لايا، استشارية اسرية وتربويه ومعالجة بالتنويم بالايحاء. الى فيديو اخر، دمتم ومن تحبون بالف خير.